السلام عليكم، عاملين ايه؟ الرسمة ديت معمولة بالألوان الأكليريك اللي هي ألوان دي، عشان في ناس تسألني على الألوان. تمام. دي كانت أول تجربة ليا أرسم بيها. طبعا هي جميلة جدا، غنية عن التعريف يعني. عاملة زي ألوان المية جدا. ألوان بوستر. جميلة، دي اسمها ألوان بوستر. تحفة أوي. بإذن الله هنعمل مع بعض الرسمة ديت، أو هنعمل زيها لأن دي أنا كنت رسمها، وهنرسمها دلوقتي مع بعض وجميلة جدا. ولو عايزين اي رسمة تانية او ليكوا طلب معين ياريت تكتبوا لي في الكومنتات. اول حاجة هنستخدم اللون الازرق. استخدم طبعا فرشة عريضة، ولو في اعراض كمان من اللي معايا احسن، علشان بنعمل الخلفية بيه احسن. تمام. الالوان دي طبعا بتتخفف بمية. مش هنكتر الازرق عن كده. هنبدأ ندخل في اللون الموف. كده. وعشان ما انساش عايزه اقول لكم ان الالوان ديت لازم تغسلي منها الفرشه، ما تسيبهاش بعديها، عشان ممكن تبوظ لك الفرشه لو سبتيها من غير ما تنضفيها. نضفوها كويس جدا، هي تنظيفها سهل يعني، زي الوان الميه. شايفين احنا اخر حته في الازرق دخلنا معاها الموف، وبعد كده الموف بنعمله لوحده. هنبدأ هنا نخفف اللون شوية، عشان احنا عايزين نفتح هنا، نخليه على روز مثلا او موف فاتح، ومش هنخلي اللون مركز، هنحاول نخفف اللون. هنحاول ندخل مع الموف دوت سنة ابيض، علشان يدينا لون افتح. نخلطهم طبعا بره في باليتا تانية، يعني مش في العلبة بتاعتهم، نخلطهم في باليتا.
تمام، احنا كده عملنا الخلفية. المفروض بقى بنسيبها تنشف خالص علشان نسيبها تنشف خالص كده ونعرف نرسم عليها. تمام، عشان اللون اللي فوق يبقى واضح واحسن. يعني دي كده كأنها سحاب. تمام، هنبتدي نرسم من فوق. بعد ما هنسيب اللون ينشف هنبتدي نرسم طبعا باللون الاسود. احنا ممكن لما نيجي نرسم اي رسمة فوق، انا مثلا هعمل عروس البحر، ترسموا وتحددوها الاول بالقلم الرصاص وتبدأوا تملوها، يعني حسب ما انتوا عايزين تحددوا بالقلم الرصاص، مفيش مشكلة. وكمان عايزة اقول لكم ان انتوا ممكن مترسموهاش بالالوان المية، ممكن ترسموها بقلم اسود عادي يعني في الماستر او حاجة. بس اهم حاجة زي ما قلتلكوا الورقة تكون الالوان الخلفية نشفت، ما تستعجلوش في ان انتوا ترسموا الرسمة اللي فوق. انا كده بحددها بس. ديت الصخرة اللي هي غالية كده. احنا هنبدأ نملي كل الفراغ، كل الهيكل اللي احنا عملناه دوت نبدأ نمليه باللون الأسود. نعمل اللون طبعا تقيل. يعني مخففوش بالمية قوي. تمام، يا دوبك بس حاجة بسيطة. طبعا احنا لسه هنعملها ايديها. وهندون كمان الصخرة اللي هي قاعدة عليها. عايزين اللون يبقى غامق خالص.
وهنسيبها تنشف. ولو لقينا الالوان خفيفه كده، هي على فكره الاضاءه اللي مخففاها قوي، يعني هي الحقيقه مش زي ما انتوا شايفينها. لو لقينا الالوان خفيفه هنسيب الورقه تنشف ونرسم، نتقل فوقيها تاني. تمام. يستحسن احنا نرسم الحاجات البسيطة او رفيعة، طبعا بفرشة رفيعة يعني عشان متبص مننا. المنظر ده نظبط بس هنا كده. ممكن نعمله عصافير كتير بعيد. كل ما هنبعد بالعصفورة كل ما هتصغر اكتر. نعمل شكل 7 كده مفتوح. مش لازم نعمل الشمس، لو عايزين الشمس هتعملوا بلون اقصر. اتمنى يا رب تكون الرسمة سهلة وبسيطة وعجبتكم. ولو عايزين رسمة معينة هستناكم تقولوا في الكومنتات، وياريت تقولوا رأيكم في الرسمة دي. كل سنة وانتم طيبين، مع السلامة.